بعدين في فلسفة اسمها فلسفة الوحش. هذا الشخص اللي اخترعها فيلسوف كتير كبير اسمه الشامي. آسف. لما تكون انت وحش كتير كبير ضخم حجما، وفي شي 12 شخص هيك صغار عند رجلك عم بيغزوك بالسكينة، يغزوك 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 يغزوك، فانت على ضخامتك بتحسها دبوس. فانه انت طلعت فيهم هيك انه طب ما زيحوا شوي، انه حاج غزغزه، صبرت. بلد تاني حكتك رجلك، 12 واحد نازلين بالسكينة برجلك، فانه هيك زحتها هيك شوي انت لتحكى، قاموا على صغرهم هن محيتهم كلياتهم هيك، فرمتهم يعني. بيجي العالم كلياتها يخرب بيتك من حالك، انت معست 12 شخص هلا. طب يا جماعة هن كانوا عم بيغزوني بالسكينة، بس هن صغار، فانتوا تعاطفتوا معهم لانه هن صغار ولاني انا قوي يعني، ما فهمت، بس هن عم بيغزوني. هي ردة فعل مغذاية باللاوعي تبعي، بس هن هذا الفعل تبعهم، هي ردة فعل غير يعني، ما خصني هن وجعوني.